السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. منين جيتوا خاوتنا اليوم؟ من مسيلة. راكم داخلين فخامة. تقدر تقول. شنو هذه؟ مرسيدس Classe E. Classe؟ Classe E 250. واش من série هذه؟ 2011. واش ماشي؟ ماشي 203,000. واش من موتور فيها هذه؟ فيها موتور 651 او M 651. La boîte auto ولا manuelle؟ Auto, oui. Six vitesses؟ Boîte auto 5 rapports. 5 rapports. واش سمعتوا اليوم؟ باب ربي مازال السوق. فيها القيس ما فيهاش؟ اه ما فيهاش، فيها فروه برك في الباب. فروه حاجة خفيفة في الباب. حاجة خفيفه، نعم. Côté chauffeur ولا passager؟ Côté chauffeur. هاي. هاي باينة عند الباب باينه. OK، دوك نصوروها ونشوفها. قول لي، سوقها الاول هذا؟ ايه، هذا سوق الاول. اول خطره تدخلوها؟ اول خطره ندخلها السوق. اني حاسك مدخلها وماكش شاتي تبيعها. والله ايش راح نقول لك، عندنا الشيخ. تاع الشيخ هذه؟ ايه، هي تاع الشيخ. الله. شغل ما ساعدتوش كاع تلاطيه وخطير ال auto هو بزاف. فهمت والله، هاي قال لك دخلها وبدل لي طوموبيل. صح، باين باللي شريتوها وحاجه عزيزه عليكم. ايه صح، حاجة باينة عزيزه عليك. قد هي عندكم؟ طوموبيل هذوك راه عندها واحد العام وواش يعني. مشيتوا بها؟ ما نمشيوش بها بزاف. دخلتوا بها شوية عرايس؟ لا ضرب والله. يقصدوكم ناس هكذا، يقول لك روح دخل لي العروس. دخلناش بها عروس، خلاص ضاق في الكراج ولا غلط. حاجة الله يبارك اسمها باهيه. ايه، ضاق في الكراج، شغل ما نمشيو بها بزاف، عندنا بان نتحركوا، فهمت؟ هذه شغل قليك ما طريق هكذا الجزائر البيض، راحوا بها حتى البيض. ايوه، الله يبارك، هذه تمشي traverser الجزائر من فوق اللوط. 1400 كيلو ولا قداه كاينه 2000 وواش. هذو لازم l'entretien، لازم تقوم بها. C'est normal. فهمت، لازم الزيت في وقته، ال vérification. L'entretien تاعك لازم يكون في وقته. صح، l'entretien، parce que تعرف ال matériel هذا حساس، surtout عندنا في الجزائر. قول لي، سومه البيع تاعها وين راهي؟ والله ما على بالي سوامهم دركا وشحال راهي. À peu près. والله الاسوام تاعهم والله ما يبينه، حنا انا دخلنا نشوفوا. قداش سلكتوها انتم؟ حنا وخلصينا ب 65. وين راهي مخلصة 65؟ 400، 500، 265؟ ايه. الله يبارك، اسمع، مش غالية بزاف. ماهيش إيه. هذيك راه هي هكذاك، دوكا السوق وزاد على قبل، فهمت؟ عندها عام presque كان السوق طالع شوية. لا لا، دركا طالع اكثر. قداه راكم دايرينها سومه تبيع؟ والله ما على بالي يا بابا، والله هي مش باينة بزاف، حنا دوكا في السوق نشوفوا ترى. هذه شغل ما يساومها غالي قاصدها اسمها شغل. حيت مولاها يقصدها مولاها، هذه ماهيش اللي جاي. ما تقدرش دير لها سومه par rapport للسوق ولا؟ ما تقدرش، ما تقدرش، لازم لها مولاها هذه.